خلصت مكياج وشعر، حبيت اشوفكم فد شي. هاي الحمرة اشتريتها من اربيل، بس مو بهاي روحتي، قبلها، يمكن من محل اسمه كلش كان حلو بحيث لهسه ببالي اسمه، يمكن كان جرة كحل، يمكن هيجي شي. باعوا، خلصانة، يعني تقريبا ما بقي بيها شي، فاني اطلع من عندها هيجي بالعودة مالت الاذان. كلش احبها، وما اعرف هذا اللون شنو من لون. اني هسه خاله عليه شوية gloss، بس اعتقد مرة بنية قالت لي انه هذا اللون يسموه كرزي، لون الكرز عبالكم. هو مو احمر ولا وردي، ما ادري، هيجي لون. شوفوا، هيجي هو لونه، كلش حلو، كلش كلش حلو. فمثل ما تشوفون خلصان عندي، بس ان شاء الله بهاليومين اذا صار لي مجال راح اطلع افتر بالمحلات واشوف لون مثله، لانه كلش حلو. خلصت هذا ال outfit مال راس السنه، شنو رايكم بيه؟ حلو؟ اما بالنسبه لاحنا وين رايحين، فانا سالت الاطفال، قلت لهم وين تريدون تروحون بعيد راس السنه؟ طبعا اكيد قالوا نريد نروح ناكل سوشي واكل تايلندي، فرايحين بوفيه ومن نرجع نحتفل باخر العنقود مالتنا. قولوا لي شنو رايكم؟ حلو اللبس والمكياج والشعر؟ طبعا احلى شعور من واحد انه قبل لا يطلع من البيت يكون هيك منظفة ومرتبة. هاي البالونات مال عيد ميلاد سوسو. يعني فعلا هذا أحلى شعور من واحد يرجع للبيت من كل شي perfect. هاي هنا حضرنا السوالف مالت العيد ميلاد، وهاي غرفتي. أحلى شعور من واحد يريد يجي ينام يكون الفراش هيجي مرتب. كلش حبيت الأجواء، وطبعا لازم أشوفكم الأكل هنا شلونه. هذا هنا ال section مالت السوشي، الأكل المفضل عندنا بالبيت هو هذا. شوف هذا الروبيان شكله يشهي. هذا الروبيان عشق عشق، يجنن، كلش طويل. هذا الروبيان اموت عليه اني، كلش كلش طيب. هذا التتبيلة مالته كلش طيبة. هذا قسم الايس كريم. طبعا انا كنت احب الشوربة مالتهم، اموت عليها، اموت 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 عليها. شكلها مو كلش مشهي بس كلش طيبة، انا احبها. هذا قسم السلطات. وهذا قسم الحلويات. بس شوفوا هاي اللوحة الفنية، شنو هذا المنظر؟ أطيب أكل بالعالم هو هذا الأكل. بالكم مين؟